Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, nous commençons la programmation événementielle de la série numéro 1, exercice 8. Concevoir une application qui permet de permuter deux entiers x, y. L'application devra avoir l'apparence suivante. Donc, l'interface graphique, il y a deux labels, deux ondes de texte et un bouton permuter. Je vous montre l'exercice qui est بسيط ولكن فيه واحد لي كونسيبت مهمين في l'orientation. Je vais directement Visual Studio et on crée le projet dialogue. Donc, ajouter un nouveau projet. Donc, il y a l'exercice 7, on va le nommer exercice 8. Exercice 8. Ok. Donc, ما ننساوش نحاولوا نكورشيو ليكزيرسيس 8. هو كيبقى ديما هاد الكومبو بوكس هنا كيدير كاع دونك هنا ديجا نمشيو هنايا تافيشا ملي كيكون عندنا لا بارتيكول. معليش نستنقى الدو ديالنا هنايا نغطيو الانترفاس جرافيك عندي صغيره ما فيهاش بزاف. دونك نديرو غير هاد كيما قلنا لا بوطا اوتي ا غوش et la propriété à droite. Vas-y. شنو غنحتاجو؟ قلنا دو ليبل يدير لاب كوبي كولي. من بعد تكست بوكس التكست بوكس الاول، هذا التكست بوكس الثاني، وعندي باتن حنا نديرو داك واخا روتينيين ديما ولكن مزيان بور سونطريني خاسرين والو. دونك كوبي كولي بالنسبه لكم نتوما ما درتو لا ريبيتيسيون مزيان غير عاودوا لو كود الماكسيموم على ودكم. كنعاود هاد المسائل واخا في لي نونسي ما مطلوبينش حنا نزيدوه فيرمي اي انيل افيشي لو كود. دونك هنا قلنا سي كوبي كولي une autre colle. مزيان نديرو هادو هنا وهادي هنا وهادي تكون كبيرة هنايا. مزيان كما قلنا نسيليكسيونيو هادشي اللي عندنا كامل. غنمشيو لهنايا ونعطيوهم واحد البوليس 10. اوكي مزيان غنمشيو نوميو لي كونترول ديالنا. الليبل سي لاب اكس، تكست بوكس تي اكس بي اكس. نمشيو لدو تكست وهذا نعطيو اكس ماجيسكول اسباس دو بوان. دوزيام ليبل حنا في التكست غنعطيو y اسباس دو بوان. Le nom dialo c'est lab y. Text box اللي حداه text box y. هذي نديرو لها btn انيلي هي a. نديرو btn q وهذي btn e هي échanger ou la de préférence qui m'a mis, c'est-à-dire permis. Je vais là, je le texte. A c'est annulé. Le deuxième c'est quitter ou bien fermer. Chez Mouchki, quitter. Et le dernier c'est permis. Permis. هادشي اللي كاين تمارش. نقادو هنا ونحاولو بيرميتي هي اللي مهمة داير عليها ليكزيرسيس ونقادو المسائل. مزيان دونك نحاولو نبداو المسائل السهلة. نبداو باللاود ليفينمون لاود سي سامبل ما نتعطلش بزاف في لي زيفينمون غنديرها وحدها جوج دوز. دونك هنا سي 10 بوان لو تكست
égal, donc l'objectif de l'exercice, la transmission de paramètres par référence. نديرها في التيتر باش تبقى عقلية. بوان فيكيل كونسونطري 10 بوان سنتر تسكري. صافي بارك علينا هادشي. نمشيو لسيدي انيولي. هادي ساهلة. شنو قلنا؟ عندنا دو زون دو تكست. كاين سيدي اللاب سي با لاب لي زون دو تكست. دونك تكست بي اكس point texte égal suivi point virgule وهنا قلنا ندير زيس حسن نهزو هاد لا لين كونترول سي كونترول في كونترول في. هنا جو شونج اكس بار ايكغيك وهادي نديرو لها الفوكس سويتشي الميثود حيد لوبيراتور ديالي هادشي هادشي اللي كاين في انيلي. هنا حنا حيدنا هادو رابيدمون. دونك مشات هادي نمشيو لكيتي. قبيله كنا درنا ابليكاسيون في اكزاكت بالنسبه ليكزيرسيس. هنا نشونجي شويه غنديرو 10 بوان كلوز بحال هادي سيت اون ميثود دانستونس و اكزيت سيت اون ميثود دو كلاس. ça marche. نمشيو لينا فهادنا l'objet point la méthode. Donc close c'est une méthode d'instance ou exit c'est une méthode de classe. فيها classe par méthode. شي عاودناه بزاف د المرات. مزيان. انا اللي كيهمني هي بيرميت. جو كليك على بيرميتي. مزيان. شنو عندي كيما العاده غنحاولو نديرو دابل دي دو زون دو دابل اكس فيرغيل ايكغيك وعندي بوليان بول بي ان égal double point try pause entre parenthèses premier exemple je me suis mis c'est 10 point texte bx point texte virgule out espace x point virgule. Ça marche. Donc هادشي كامل. CTRL C, de même pour la deuxième variable B2. CTRL V, je change B1 par B2, je change X par Y, petit X par petit Y. Vas-y, on va aussi le contrôle ديالنا. Donc c'est if اللي حافظين بلي هاد لا زون CTRL C CTRL V égal ممكن نديرو شي شويه string point empty. هادي سي بروفيسيونيل. ونمشيو للدوزيام زون كونترول سي كونترول في. عرفتي علاش درت هذاك قلنا string point empty بروفيسيونيل؟ حيت دوبل كوت ومشي كاين شي ديفلوبور يقدر يدير داك الدوبل كوت بيناتهم شي اسباس. ما يوقع مشكل. ملي غيجي يدير لو كونترول غيوقع له ايرور. دونك هادي سي اون ساسيغ كو لا شين اي 100% il est vide. دونك هنا نديرو ايغال نفس المساله string point. داكشي علاش داروها في البيبليوتيك كونترول سي كونترول في string point. شنو قلنا كنديرو ام بوكس شون اي فيد champ et vide. Voilà. Else if espace if double quote not B1 espace tiré 6 deux fois not B2 message. CTRL C, CTRL V, le format d'un champ
incorrect. Else هنا فيها غلط. else quoi else quoi دابا هنايا جو دوا ريكيبيري نحاول افيشي افون دونك دابا اكس و ايكغيك عندهم لا فالور دونك عندهم لي فالور ديال لي زون دو سي دونك شنو غندير غادي نحاول نافيشي الريزلت ديالي ام بوكس سميها ام بوكس وندير هنا الميساج avant la permutation avant la permutation تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم شوفوا هنايا نشرح الفرق ما بين لا ترانسميسيون دو بارامتر بار فالور et la transmission de paramètres par référence. شوفوا معايا لا شونج انا في الاول غندير par valeur. Donc avant la permutation j'affiche la valeur de x et y. Donc je concate نديرو هنايا espace c'est x égale espace نديرو plus la a شنو قلنا c'est la variable x نكونكاتينيا مع plus double quote espace y égale مع le contenu de y. Donc une fois affiché, j'appelle une méthode permuter, je ferme point virgule. C'est une méthode d'implémentation, c'est-à-dire fin غنمشي le programme ديالي واحد حتى فين ساهله هنا اذا هنا غندير entrée و j'ai défini la méthode comme private. هذا هما les méthodes d'implémentation. Méthode private void permuter entre parenthèses. Donc شنو درنا permuter خصني نصيفط لي بارامتر يمشيو بار فالور c'est-à-dire x virgule y وهنا غندير شنو عندنا x y دونك غنديرو دوبل مثلا بوتيت ا فيرغيل هادو لي بارامتر فورميل دوبل بوتي بي وهاد ليكزيرسيس ديجا شفناه في لونغاس كومون permuter entre deux variables, c'est-à-dire on doit créer une variable temporaire c'est de type compatible avec le paramètre formel نسميها une variable temporaire point virgule le tmp égale à petit a point virgule a égale petit b point virgule on dit b est égal à tmp a et b égale à t. غنمارش غنجيو لهنا اون فوا سالينا لو كود دو لا بيرميتاسيون لا ميثود غنطلع هنايا غنهز هاد لو كود كونترول سي غنجي مور لابيل وغندير il suffit de changer avant par après la permutation غنشوفو واش غيتشونجا ولا ما يتشونجاش. دونك x ايغال باش يكون عندنا هادشي بحال دونك هنا اللي داير يكون هاد ليسباس x ايغال دونك هادشي اللي كاين يلا نتيست هادشي بعدا هو الاول هادشي اللي كاين فهاد اون كومبيل قلنا هنا خصنا نشونجيو لو بروجي قبل ما نديرو ليكزيكسيون بروجي 8 اون كومبيل هنا نشوفو لو رول دو لا ترانسميسيون دو بارامتر بار فالور c'est-à-dire une fois سيزينا ا x و y ملي صيفطناهم اون بارامتر راه لي فالور دو لا فالور x و لا فالور دو y ce sont eux qui ont transmis la valeur les variables A B qui récupèrent les valeurs transmises. C'est-à-dire مثلا نديرو 10 وهنا y égale 7 par exemple. Permuter. Avant la permutation ما affichيناش من بعد. باش شنو خصنا ندير؟ Avant la permutation x égale à 10. Après la permutation 10 égale à 10 y égale à 100. C'est ما وقعتش la transmission. Donc اولا نيت on a vérifié هادشي ولكن une fois سالينا خصنا نجيو لهنايا après la permutation هنا خصنا نافيشيو في لو ميم دونك شنو هي لا زون ديال دونك خصنا ريكيبيريو كل حاجه بلاصه سيتادير ملي غنساليو خصنا نديرو this point text box x point text على x مع نكونطرو ثانيه نختار نديرو مع 20 دوكا
هادشي اللي قلنا على اكس de même pour y. CTRL C et CTRL. Vas-y, je change x par sa valeur, c'est y. Ou dit c'est A, c'est y. Vas-y, on compile. Voilà, de manière chaque fois. Donc, on va dire 10, on a 100. Je permets. نحيدو هادشي نحطو هنا باش يبان لكم. لاحظتوا معايا لي فالور ما تبيرميتاوش. ديس افون لا بيرميتاسيون هي جو كليك و ابخي لا بيرميتاسيون لاحظتوا معايا اكس ايكال 10 ما تشونجاش هي حتى في لافيشاج. بس لاحظتوا معايا لا ترانسميسيون دو بارامتر بار فالور اون فوا كندير لونفوا ديال لي بارامتر واخا لا ميثود بيرميتي درت ليشونج ان نافيكت با هنايا سيتادي بين لا هاد اكس يكريك راه واخا نديرو هنا اكس يكريك باش دو بريفيرونس نديرو اكس يكريك. درنا اكس و ايكغيك واخا نديرو اكس و ايكغيك باش تبان لكم بلي هاد اكس يكريك لا علاقه لها مع اكس يكريك اللي خدمنا بالكود. هنايا ايكغيك ايكال لاحظوا معايا هاد اكس يكريك اللي عندي في هاد اللي عندي في هاد الامور في هاد لو بلوك نو اوكين ريلاسيون افيك هاد اكس يكريك. بحال قلتي هاد لو بروغرام بيرميتي راه عنده واحد بيتي رام اللي هنا فين كنستوكيو هاد لا فالور دو اكس ويكريك هنا. اون فوا كنمشيو هنايا راه بلا هاد اكس ويكريك راه كاينه ميموار اخرى هنا سيتادير افون لابيل كانت هادي اكس ايكال 10 يكريك هنا مني عيط البيرميتي وصيفط لي اكس ويكريك بار فالور هاد اكس اون فوا افيشاو لنا لي فالور اللي عندنا في هاد لا ça marche. دونك هذا هو الانكونفينيون ديال لا ترانسميسيون دو بارامتر بار فالور. دابا شوف معايا الشونجمون شنو غندير. غنمشي هنايا غندير دابا لا ترانسميسيون دو بارامتر بار ريفيرونس. شي يقولك لا ريفيرونس اول حاجه الشرط الاول افون دو فير لا ريفيرونس او لابيل هنا خص تكون عندك اكس يكريك انيسياليزي هما ديجا انيسياليزي يعني انيسياليزي اكس يكريك راه ديجا انيسياليزي عندهم لي فالور غادي ريكيبيريو لي فالور مزيان. هذا هي الشرط الاول. وعاد تجي هنا وديروا ان مو ريزيرفي سميتو ريف بور اكس وديروا ان اوتر مو ريف بور يكريك وكنديروهم في لابيل اي في لا ديفينيسيون. مهما درتيهم في لابيل غتمشي لا ديفينيسيون حتى هنا افون البارامتر غدير ريف اسباس وهنا كذلك خصك دير ريف اسباس. هذه هي لا ترانسميسيون دو بارامتر بار ريفيرونس. c'est-à-dire غنصيفطو لا ريفيرونس اي نون لي فالور. ولاحظوا معايا ملي غنافيشي افون اي ابخي لاحظوا معايا غادي تشونجا. يلا سيدي اون كومبيل. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد ليكزيرسيس كامل باش نفهموا هاد القضيه ديال الترانسميسيون. قلنا 10 وقلنا 100 نديرو بيرميتي avant la permutation c'est-à-dire مازال ما بيرميتيناش x égale 10 y غندير y هنا شنو عطاني x égale 100 et y égale 10. اون فوا ندير اوكي لاحظوا معايا في الفورميلا ديالي غيتشونجا واحد شوف هذا هو لوبجيكتيف ديالي انولي حتى هي خدامه وكيتي بور فين. هذا هو هادشي اللي مطلوب في هاد ليكزيرسيس. انا بغيتكم هاد ليكزيرسيس كامل تفهموا ليا غير كنا درناهم في لي نوسيون دو باز وحنا درناهم دابا اون يوتيزون لا بروغراماسيون ايفينيمونسيال تفهموا هاد القضيه لا ديفيرونس اونتر لا ترانسميسيون بار فالور اي لا ترانسميسيون بار ريفيرونس. كنظن لوبجيكتيف اي اتان ياك غنمشيو نشوفوا عاوتاني ليكزيرسيس سويفون باش ما نتعطلوش بزاف. دونك ليكزيرسيس كياك رياليزي اون انترفاس غرافيك. دونك هذا اكزيرسيس هو فيه شي حاجه مهمه وجديده. دونك هنا غادي نحاولوا نتعلموا ان عندنا بزاف لي زون دو تكست ياك هنا وقيلا هنا غنستعملوا واحد كنظن واحد لا غنستعملوا واحد لا كلاس. لاحظوا معايا في ليكزيرسيس غنمشي لكم ديريكتومون الشيء الاخر ساهل تخدموه في هاد لابارتي مزيان نقراو لك سيدي. هذه الانترفاس غرافيك ديالنا ليكزيرسيس 9 رياليزي الانترفاس. عندنا هنايا غير لا بار دو تيتر واحد الليبل تخدموها. عندي 1 2 3 4 5 ليبل افيك لي زون دو تكست effacer fermer ولا روتينيه ديماري. انا هنايا هاد لي فالور اللي غيتيزاو في هاد لي زون ليوتيليزاتور ما غيتيزيش هنا في هاد البلاصه نو غتخرج له اون بواط ديال اون بواط دو ديالوج اللي غيافيشي فيها لي فالور وهذاك لي فالور اون فوا يبدا يكليكي يبقى يتزادوا اوتوماتيكمون. لاحظوا معايا دونك الاول اون يسون لاود باتن داكشي ساهل. غنمشيو ديريكتومون دوزيام كيسيون en utilisant l'événement clic de l'objet button démarrer réaliser les actions suivantes. هنا فين كاين تبعوا معايا هنا وفكروا في هذه lire des données du stagiaire utiliser la méthode input box de la classe interaction qui existe. انا شرحت لكم باش تمشيو تقلبوا عليها qui existe dans le namespace Microsoft Visual Basic. علاش علاش درنا هذا ليكزيرسيس حيت الا بقيتوا عاقلين فاش كنا كنشرحوا الفريم ورك دوت نت
لا بريمير كوش ديال الفريمورك دوت نت شنو فيها لي لونغاج دو بروغراماسيون. وقلنا الدوت نت راه مش حنا كنقراو السي شارب، ولكن راه الدوت نت السي شارب سي ان مونو لونغاج، راه ان سول لونغاج. بار كونتر دوت نت سميناها ان ميلتي لونغاج، c'est-à-dire كاين بليزيور لونغاج كي سون اديري في الفريمورك. وقلنا حنا الا كنتي في شي كتخدم شي لابوراتوار ديفلوبمون مايكروسوفت ولا ما كاين حتى مشكل، يقدر يكون عنده دي ديفلوبور مجموعين، واحد قاري سي شارب واحد اخر قاري فيجوال بازيك. هذه كتسمى انتر اوبيرابيليتي. الى هاد الفريمورك الي انتر اوبيرا، سيتادير لي كلاس غادي نستعملوا لا كلاس ديالي غتكون سي شارب، وغنستعمل اون كلاس مثل انتراكسيون ديال ان اوتر لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو مايكروسوفت فيجوال بازيك دوت نت بطبيعه. الي اديري خصو بشرط يكون اديري في الفريمورك. غتقدم تخدم حتى كلاس ديال سي بلس بلس ولا جي دي اس اي انسي دي سويت. دونك باش نتعلموا هاد الطريقه اننا ممكن نخدموا في ان بروجي وغنخدموا دو كلاس ديفيرون، وحده ديال سي شارب وحده ديال فيجوال بازيك. هذا هو لوبجيكتيف ديكزيرسيس، كيفاش امبورطيو داك البيبليوتيك دي ال ال وتعيطوا النيم سبيس. دونك هذه هي الخدمه اللي عندنا في هذا ليكزيرسيس. كنظن غنخليو تنتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. اي اوفوار.